السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندنا اليوم هاد la machine تويوتا موديل 6602. اليوم غادي تعرفوا كيفاش تبدلوا les courroies نتاع هاد la machine. نحلو هذا، voilà عندنا هذا عاود les vis عنده هنايا، غادي نحلوه. لا عندنا هنا زوج تاع les courroies. شوفوا عندنا وحده تاع la poulie ووحده نتاع le moteur. عندنا هذه نتاع le moteur ماهيش تخدم، تقطعت، غادي نبدلوها. دروك باش تبدلوها غادي تعرفوا كيفاش. هنا غادي نحي كامل هاد boulon نشوفوا فيه هنايا. voilà كيما هكذا. عنده courroie مشات. قلنا هاد ال courroie راهي عادة مليحة. نوريكم كيفاش تبلاصو les courroies في هاد la machine. عندنا هاد les courroies، voilà كي نروحو نديرو هاد روك هكذا، هادي راهي كبيرة. voilà راني جبت courroie كيما هادي نقطعها كما تشوفوا. دروك باش نديروها نركبوها هنا. دروك غادي تصعب لنا شوية باش نبلاصيوها. غادي نحلو هاد les vis. نديرو ال courroie نتاعنا. هنايا عندكم هنا الطونديو، des fois le courroie كي يكون شوية مزيره هذا يطلع، هادو زوج les vis يطلعوا هنا والله يهبطوا باش طونديو ال courroie نتاعكم. وهنايا نديرو هاد les vis هنا، هنايا عندنا le courroie هادي نتاع la poulie. هنايا فهذا تشوفوه هذا tendeur، هيا هادي منخوفه هنا، تنجمو même صغيرة عليها وديروها، وهنا تهودو وطونديو كيما راكم تشوفوا. كي تقطع هادي تقطع تكون عليها صغيرة شوية غادي تطلع. هنايا هذا tendeur، كي تكون صغيرة كي تكون كبيرة شوية غادي تهود هنا، هذا هنا طونديو le courroie نتاعكم. ومن بعد كي طونديو le courroie نتاعكم تزيرو هاد ال vis هنا، كي تزيروه ما طونديوهاش كي تقعد هكذا، لازم تشوفوا لا تقعد كيما هكذا. voilà voilà دروك les courroies رانا ركبناهم، نظن راكم فهمتوا. هذا هنايا tendeur على هاد les courroies، وهاد les vis هنا نتاع الموتور هادو يطلعوا ويهودوا باش طونديو ال courroie التحتانيه. وهاد la machine قلنا تويوتا la 6602 تمشى ب deux courroies كيما راكم تشوفوا في هاد الفيديو. Bon، دروك كي الموتور غادي يفسد لكم وما يوليش يدور، donc puisque des fois يخصو les charbons، كيفاش غادي باش تبدلوا له les charbons وتقلعوه من هاد البلاصة تاعو؟ تحلو هادو، كان زوج تاع les vis هنايا كي راكم تشوفوا. Voilà، هنا نحيو هاد le vis، هاد ال boulon عاوتاني. هنايا نحيو هاد le courroie الفوقانية وهادي تخلوها لاصقة في تاعها. عندنا هنا هادو هنا تاع les charbons، هادو تحلوهم هنا وتشوفوا les charbons نتاعكم. هنا les charbons راهم رايحين غادي نبدلوهم. هنايا انا جبت اللي جبت les charbons جدد، غادي نديرهم بهاد الطريقة هنايا. هنا ندير لهم هاد ال bouchon، هاد ال bouchon هو de protéger باش ال courant ما تضربش هنايا. هذا يكون toujours عنده un bouchon كيما هذا en plastique، هذا protéger باش le ressort ما يتوشناش الحديد باش ما ديرناش ال courant في la machine. بزاف اللي ما يفهمش بلي هذاك ال ressort هو اللي فيه الضوء وهو اللي يعمل des fois الماشينات تولي فيها الضوء. هاكا نشوفوا الجهة الاخرى تاع ال charbon كيفاش راه داير. هذا في حاله الموتور يولي ما يدورش، des fois les charbons يكونوا يكملوا له، نديروا له les charbons جدد. Toujours نبروتيجيو بهاد البلاستيكه باش ما يديرناش la masse في الموتور، واللي la machine عندنا فيها des fois يكون يضرب الضوء فيها، بروتيجو بهادي. ما ديروش حاجة اخرى نتاع، لازم بروتيجو بهادي نتاع. Bon voilà، رانا درنا les charbons نتاعنا في الموتور. دروك غادي نسيي est-ce que ال moteur راه تمشى ولا لا. راني برونشيت هنا ونشوف الموتور راه voilà راه يتمشى. غادي نديبرونشي ونرد الموتور تاعي كيما كان. نظن راكم دروك voilà راني خرجت الموتور، غادي نرده لبلاصته. Donc هنا ندير هادي اللي قلعتها نديرها ب les vis تاعها. Voilà رانا ردينا كما تشوفوا l'interrupteur تاع هاد ال machine. دركا غادي نطونديو le courroie كيما وريتكم في الاول. Voilà ديرو هادي هنا، voilà ونديرو ال boulon تاعنا هنايا. حاجة سهلة ماهيش واعرة. Voilà donc تشوفوا هنا نزيرو ال vis تاعنا. اني بدلت هاد le courroie وهادي كانت مليحة. وكي تبلاسيوهم قلنا هنايا le tendeur نتاع هاد le courroie لازم تخلوها كيما راهي باش ما تقعدش مطونديه بزاف، ما توليش تدور لكم مليح وغادي تقطع. خليوها كيما راهي هكذا. هذا هو باش ديروا courroie ما تزيروهاش بزاف. دروك راني نشوف est-ce que يتمشاو بزوج.